والله اختي ليندا، شوفي نقول لك حاجة قدام الناس، ماشي قاعدة نفتخر بيك، de toute façon est-ce que نفتخر بيك. مازال ما شفتش في les lives تاع الزواج كيما تاعك انت. ربي يحفظك، شكرا. انا عندي صاحبتي من عنابه نعرفها، و imagine-toi هذه cliente عندي تشري من عندي، هي اللي نصحتني. شفتها هنا طلعت معاك، خطبها واحد من فرنسا وراه نازل بعد العيد ويخطبها ويتزوجها ويدير الفاتحة والعقد ويطلع يدير لها الكواغط، وكي يوجدوا يهبط يديها هاي. هاي بطريقة غير مباشره. سمعنا خبر شباب هي. لا لا لا، والله الحمد لله، هي من عنابه، من عنابه. fait plaisir، وعرفتها منا من عنا من live. oui، منا من فرنسا، هو تلمساني من فرنسا. الله يبارك. وبعد العيد يهبط ان شاء الله يخطبها ويدير العقد وكل شيء ويدير لها كواغطها ويجي يرجع يديها. الله اكبر، هاي. أها. والله. هاي بالبركة عليها والعقبه للباقي. زينوا برك النية، هذا ما كان، ما تمسخروا ما والو، زينوا النية. والله كل واحد غير يدي مكتوبة في الدنيا هذه، هو كل شيء بالمكتوب de toute façon. ربي. ميرا غادي نعاود l'annonce تاعها، اسمعوها مليح، واللي راه مهتم يكتب ميرا. تفضلي ميرا، شكرا على اخبار الشباب، يسعد قلبك حبيبه. هي هي.